السلام عليكم. آخر أخبار الكرة العراقية. رئيس الاتحاد العراقي بكرة القدم عدنان درجان يؤكد أن مدرب منتخبنا الوطني خط أحمر ولا يمكن تقييمه بالوقت الحالي إلا بعد تصفيات كأس العالم ونهائيات كأس آسيا. وعن لاعبنا المخضرم دانييل سعيد، حيث نشرت أكثر من صحيفة سويدية أن اللاعب مطارد من عدة أندية أوروبية كبيرة وأبرزهم نادي جنوة. وعن النفاف العراقية مهاجم منتخبنا الوطني علي الحمادي يستمر بتألقه بالدوري الإنجليزي الدرجة الثالثة، حيث ذكرت صحف إنجليزية أن اللاعب مراقب من عدة أندية بالدرجة الأولى وفي الدوري الإنجليزي الممتاز. وعلى صعيد متصل أكد بأن مدرب منتخبنا الوطني تواصل مع لاعب منتخب العراق زيدان اقبال، وأكد اللاعب جاهزيته 100%. وإلى هنا وصلنا لنهاية النشرة. لا تنسون الاشتراك في قناتنا واللايك والتعليقات الجميلة.